ويستمر الإبداع على ميوزك الحنين في عيد الأضحى المبارك. شنو الموضوع؟ تصالحنا كنت يمك، سهرنا احنا وشعلنا شموع. شنو الموضوع؟ على ايدي نمت انت، الحكي هذا ما صار اسبوع. شنو الموضوع؟ تصالحنا كنت يمك، سهرنا احنا وشعلنا شموع. شنو الموضوع؟